الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كالعادة معكم الأخ قادر السكولي، رئيس جمعية المسعفين فرع بلدية زمورة بولاية الميزان. بعد ما نشرنا هذاك الفيديو الأخ، نشرنا المنشور على الأخ اللي راه ساكن في حانوت محلة الرئيس، اللي هو عايش مع مرته وبنته. اتصلوا بيا أحد الجيران تاع son logement باللي هذا الإنسان معروف عنده زوج خاوته أمراض عقلية مساكين وفي حالة يرثى لها، عائلة محطمة ما عندهمش. كي تواصلت معاهم روح شفنا هذه الحالة، دخلنا عنده باللي البرد كاليه مع. المهم كي اتصلوا بيا ورحنا شفنا هذه الحالة، درنا هذا المشروع. كثر خير هذا المحسنين، كما نقول لك كانت اذان صاغيه، هذا الناس عاونونا، اللي هو لموا هذاك المبلغ من ميناء احد الجيران مع تاوعنا. شحال لمينا؟ انا تقريبا في 12 مليون. لمينا 12 مليون، بارك الله فيهم وجزاهم الله خير الجزاء. زيد نوصل رسالة لهاد الناس اللي وعدونا باش يزيدوا يكملوا له، لا خاطر السير انا دبرنا الكريه تاع عام. ماذا بكم خاوتي، اللي باغي كما قالت النية تاعه، اللي باغي يوصلها يزيد يكمل. كاين خاصة فريجيدير، خاصة fourneau، خاصة قرعه غاز، بزاف صوالح، يعني كاع الحاجة تاع الدار اللي يحتاجها. ماذا بكم تقربوا، اتصلوا بيا ولا اتصلوا بالاخ سعيد، هذا ثاني راه جاره، وعاونوه كاع. ونقول لكم بارك الله فيكم جميعا. باش نطلبوا من رئيس البلدية، هذا الانسان يعرف العائلة تاعه كامل بلي ما عندوش محط بيت. ماذا بيك تقرب من هذا الانسان وشوف له حل، اذا كان يسهل اعطيه، ما يسهلش تبعوا القانون شيء. جزاكم الله خير الجزاء، ونعطي الكلمة الاخ سعيد اللي يعطينا كلمة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. هذا خونا انسان فقير الحال، ما عندوش سكنه. قاموا هنايا سكان الحي هنايا، الشباب تاع son logement هنايا، وبفضل الله تعالى ثم بفضلهم والناس كاع تاع الزموره وخارج الزموره عاونوا هذا الشخص، ولا لمينا المبلغ تاع الكريه هذه اللي طبنا عليها. الحمد لله يا ربي، هي صح باش يسكنوا هذه البنية غادي الزوجة هذه وخونا. يعيشوا عائلات مكرمين. ما يعيشوا مكرمين، مش عايش كيما البلاصة هذه تاع الحانوت، البرد، بنتو تبكي. درنا حنايا الواجب وبالسيف علينا هاد الصوالح نديروهم. هذا خونا، ورانا ان شاء الله بربي اليوم باذن الله انا بين نرحلوه السكن الجديد ان شاء الله تاع كريه. ان شاء الله بربي الجميع ان شاء الله اللي يدفع دوره فيها على خونا الله يجازيه ان شاء الله آمين يا ربي. رب. الله يعطيه ما يتمنى ان شاء الله آمين. ربي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايوه، بارك الله فيك. قبل منامي مر ببالي وحي سؤال: لو أن لعمري ميزانا ما المكيال؟ أيقاس العمر بأيام أم أعوام؟ فتأملت، جلست أفكر فيما يذكر حين يقال: رحم الله فلان، كان وكان وكان. لن تذكر إلا الأعمال. أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هنا أعمار. الحمد لله، بفضل الله تتم الصالحات. اليوم رانا هنا كرينا لهذه السكنة، ربي يجازي كل المحسنين وبارك الله فيكم جميعا. راه هنا في الزمان. أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هنا آثارنا. لن أنتظر الفرصة حتى ترى. عمر يا هذا كي راك؟ انا جبت ابغى يشري الدار. جا جبنا لك ضيف، جبنا لك. ماشي الدار. هذه هربة. ماشي يا أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هنا أعمارنا. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا.